البارح عرضني الفيديو هذايا par hasard، مشيت دخلت ال compte نتاعو وبحثت على الولد هذايا شبيه. كما قاعدين تشوفوا، الولد ما ياكلش من فمه وياكل بالزريقه طول المعد. الولد هذايا ولد ما غير اكل البلاصة اللي تهز الماكله، كي انت تاكل وتهبط الماكلة لوط المريء. ولد من غير مريء ما نج... كي ياكل حاجة الله اعلم وين تهبط. حتى الطب ما فهموش المرض نتاعو، اول مرة يصير لهم المرض هذايا. الولد هذا تصور الجدة نتاعو تخلط له الماكلة معجونه بالزريقه ويطيشها هو فم في المعدة نتاعو طول بالزريقه. شوف انت قمة الصحه، قمة الصحه. الفيديو هذايا مسني البارح، مسني، تفرجت فيه قرب اودي درت عليه ال compte نتاعو الكل البارح. هذيك هي الصحه، هذيك هي الصحه. انت يلي تتفرج فيا يا ضعيف، يا ضعيف انت، يا حد شيء قدام الواحد القهار، انت يلي تكفر بربي، تكفر بربي وتسب في الرسول. شوف سبحان الله، سبحان الواحد القهار.